البطن وما ادراك ما البطن والخواصر، شلون اتخلص من عدهن؟ شلون اتخلص من عدهن؟ يا جماعة الخير، انتم اللي قاعدين بالبيت، اول شغلة لازم التزام بالاكل، ثاني شغلة لازم تمارين. انا ما اعتمد بس على الركض او على المشي، اعتمد على التمارين مال المعدة او الخواصر. ركزوا وياي، بس قبل كل شيء سووا له حركة ال explore والمتابعة حتى غيركم استفاد من هاي الصفحة. سويت لكم اكثر من تمرين بخصوص تمارين البطن الك انت اللي قاعدة بالبيت. كل حركة اربع جولات، كل مرة على 20 او لحد التعب، وان شاء الله تشوفين نتيجة. هاي التمارين نسويها اي وقت يعجبك، بس المهم ورا الاكل بنص ساعة او قبل الاكل. وصلت الفكرة؟ شد حيلك حتى تشوفين نتيجة. I've been blowing through the money like it growing cheese. I've been fucking on a French bitch, c'est la vie. I just put them on a jet, now they all Italian. Way I'm dressed until I've been to 1,000 islands. This bitch lie about getting shots, but she still a stallion. She don't even get the joke, but she still smiling. Every night, late night, like I'm Jimmy Fallon. Crows shoot from anywhere, like you Ray Allen. Crody, turn me up. Crody, turn me up. Crody, turn me up. Got a fur on a Tampa, got me burning up. Shorty say she graduated, she ain't learning enough.